Avant de le débat, j'ai deux questions en ligne. Et c'est qu'un ordre c'est pourquoi les médias et les radios donnent plus de couverture et d'importance pour les activités folkloriques que les activités culturelles comme la poésie et les romans. C'est un véritable casse-tête. Un véritable problème, oui. Parce que depuis qu'il y a le journal Stmazir en 96, la chaîne, la télévision algérienne, c'est une ligne éditoriale. Justement, pour régler le problème, il y a un effort personnel des journalistes de la rédaction de Tamazir. La ligne éditoriale de la télévision, tout ce qui est protocolaire, c'est l'activité du président, le premier ministre, le parlement et les ministres et tout ça. Le traitement de l'information, mais en dehors de tout ça, il n'y a pas que l'activité par le protocolaire qui donne des informations. Donc, nous avons la création, nous avons les émissions économiques, nous avons des sujets thématiques. Nous avons l'effort personnel et nous avons le folklore. Mais malheureusement, atas igralin di lave. بوكذاكي ثمازيغ أكني دينا الناس الصباح كي اسمي يناير ليوزا هذاك السكسو le 20 avril ديال المارش نيكلان ديال ليفرا alors qu'on peut développer نزمر نستفتي عطاس ديال المسالكي ودناوي ادناوي اجديد ولتيليار هذا الفولكلور كتمازيغ تيليار الفولكلور ونفا سي شرب بوفريد يجنجرون اخطر تمثال تاكين البوليتيك ناضي كما شي حاجه تمازيغ دي كانال الجيري سي لا ميم لين éditorial دي تعرف تما دي ثالثه من دي الارضيه دي زيميسيون سنك دوين سن سي لا ميم لين éditorial مي منكس تسرتيت منكس البوليتيك منكس لاكتيفيتي بروتوكولير c'est un terrain fertile اين غيوان اثنخدم دونك c'est un effort إذا خدم من لي جورناليستيك خدم من مازيغ أداوين أتخدم من شط اللاغنسن قرنسن إوا كان أدخل من سان ليسبري انفونتيف أدسنو الفوين ذي كوين عنان أحريش يخدم تسرسيث وأحريش داني يخدم الفولكلور. Merci Hamas Nordin. La deuxième question, Cheikh Mouloud. Pourquoi il n'y a pas de place à des lecteurs des romans dans nos radios? Bon, يتزوّر زعما جوفا في لا راديو بيسكي راديو خدمة كان جوفا في التلفزيون وين يشدنا الفولكلور خاصهما جوفا كني تزوّرا باللي يمكن يضغط السيرفيس تمازيغ في ديال تي في ديال نيوز سويني غيتسون في كان تساولاتنا تاكونيت نتعرض وكان انفور سي لاسبيني فولكلوريك الحوايج كان راح لا ديمونسيون سيونتيفيك وين يشدنا لي كوفرتور نكوني ديال السيرفيس نتعرض وكان لا كوفرتور شفان 30 ملي تيشفان تا كيتورا ولا قرا اتنرا تي تاع ديال نيوز ديال تي في مي داينا ديالون يتمازيغ نتعرض اكوينات واخد من غف تمازيغ الى اني لي نوجد نحضر اما استمليين اما مسقر باش ندمس داكي لك دي مسناون اما اصلا كوفرتور نقديش ند دوك اللي وين ذي السنين يقدش ديما وسناني ماشي وحرشني الفولكلور لما انا نقديش هاد السلمذ غاشو خدم ندير نتعرض وكنا نخدم مسداكي يقول سمي يعني نفك تكونيت نخدم تدوير تاكينيا لاس نتاساتي سدن نعرض وكنا ان توشي ولا ذين شود نتسكلا مي ماشي يوم ناسينا يميورا يدي عندنا ارغورنا غادي بين هذا شو خدمن نمسدايد غاف ثيرا دا استوثلايت تمازيغ تونوفا باللي شحال تشبح زيان سكلا ستمازيغ مسلايد وليت دويني غادي يخدم غافي دي يخدم لا بوند ديسيني ستوثلايت تمازيغ تاع ذين ونتوسنا وذين كارزن وتساويل وذلال وسلمذ توثلايت نتمازيغ إمي نكوني نتعرض نخدم ستمازيغ غاف ثمازيغ إما كاين نيغزق لي
ثغمسة حوايج ثلاثة مزيغ وثمازيغ حوايج ديغن ثغمسة ونتعرض ديال الماء فينا ثونيت ولكن أدم في قلب اللي ثلاثة مزيغ زمالة ترفض مرة يسنتان مرة تلوفا من نغد الزوارة ديس بلي خمتي ذوينين وين يشودن غير ثمسة وين يشودن غير تسداويت غير وين يشودن تسارتيت غير وين يشودن لا سوسيولوجي غير وين يشودن مرة تص نتمثل. Merci Mouloud. Pour la deuxième question, Aknizarov répond à ce que dit Guillaume Escassi. Il يخدم شوية يخدم واحد اللي يغارد دي رومون اللي كدي باج كلا راديو ابري من الناس كيرانو يقولن الناس اوبليجي تخلصهم لكن يتقارن لي دروا دوتور فوالا لي دروا دوتور ريكل سافو دير راك يتقارن سي كومبليكي شوية. أنا شمت راه الديبا وني بغانا ديك ديفكاس تقسيم ماس ناصر أروح. دينا زوج لون ثاني ميرتم قرنت غاف مسيرين غادي تفهم غاف يسرقني تفهم اما يمسا اما يماس وحيد دا المولود اول اسقسي ديالي سريد الشيخ المولود وحي وهين نغماس انتيفيكات وهين مزاغ جيمري بيالو كان داهي قلا زاتنا ولا انت دياسل اسقسا ديالي سريد امش كثير من نايد نوي كيثي غرمت دين غماسن يتصرح نغار ونار يكداوين يسلن إيوا شو تيلي زري ذا النار يتروح نغرو نغمس ماشي ذا نغمس يتروح نغرو النار ذاني زري كثير مي ذاني نسعد ذوك اللي ويتي لسانين خاطر ذويدك يجي يخدمن يسودوس القديش يتروحن غير تيلي زري ماشي تيلي زري يتسرزن غرو النار هذا سقسي مزوار اسقسي ديك اللي فاهم يبغى يديني باللي إيوا شو أصل زري ثمورتنا الجزائر أما دوسليك بريفي أما أغلناو وين نوانيك إيوا شو يتسكزال وين يرزان الفولكلور وين يرزان الفولكلور أما تيمغري وين الشنا أما تيمغري وين يطن ويتسكرزال وين القديشات يقنن غير ثمايث غير يدلس لدغا ثفاسكي وين ثيغلنا وين يقوينا عنن أسفوقلنا أسنرني نتوثليث ثمازة ها أسقسينا مزوان اسقسينا تنادي لي غورك شيخ المولود ثنيت باللي انا كونيت جزائر نيوز جزائر تي في نصوض اني نخدم لي روبورتاج في معتوب الناس سي محمد وحي لاعب بن رمضان بعد ديني هذا شو ذي سويت ساعه الفير نونشتا وهذا سقسي شك امك تيموسني ويني وسنا لونتروبولوجي خاطي سريد اسقسي تيموسني ويني وسنا لونتروبولوجي امك نغرف ابن خلدون امك صرا مضم عبروس تناد باللي إمازيغون أتصل تزريين أتصل تموغليوين أتصل التيوري إلا نعرف الأصل تنصلت إمازيغون لوريجين إلى أوريجيناليتي باللي إمازيغون ماشي ذي بركاني لان إمازيغون ذي قهوين سيدي برع أم حيتني تيجي سي كونتراديكتوار بارابور إيوانشتن باللي إمازيغون ماشي ذاك لان خاطر أكلان أم حدوني يوسف ابن خلدون قال لي سيناد باللي إكلان لي زيسكلاب ذي بركانن ألور كو لي بربر قهويين سيدي برع الوغ سي كونتراديكتوار بارابور وين تنيت وثنمير وقبل كان نصر رايد فهم سقسينا مزوار مثل قرار تيدي كل يوم تروحون على التلفزيون ماشي التلفزيون تروحون في مارا شو بايدين باللي التلفزيون التلفزيون سورتو اللي كيخدم البلاطو ماشي نثنيك السوالن اللي كيخدم من القضيش كوانا الوغ كو حاشا ماذا ديبلاسين اللي كيخدم من القضيش كوانا ديبلاسين لي بلاطو تلفزيون غير لي بلاطو وهذا سقسي تيليزري ثاغ النوث بعدين تيليزري ثاغ النوث الور كو تي في 4 خاطر سو منو غيت تيليزري ست مزيغ سو منو سو حلل اني اذا من مزيغ يجوزلن باش تيليزري ست قبيليت ناس مزيغ نفرح اسمي تكشمت مزيغ تيليزري ثاغ النوث ناسيونال ماشي تسلي بعدين ايوا شو تساكم ازال إلى قضية أين يرزان الفولكلور ألور كو إلا القضية نيطن يكسران إيوان شتاء ما في عظام ديا ثير من نار كنيت قدران نفات فاش كان تاغل نوث انت من دياز داس فوق تجميلتي ديال المولود وكان 15 نيس كواس اللي كوني نسفوق قول 15 نيس كواس اللي كوني نخدم انا شتاء ديال المولود
جامي ترزم ولا تيكلت جامي تعدد ولا تيكلت فلاش دانفو غاسد نسيول لا عندنا قلا الى قد درزم يوم دي التاس والزري هذا شوف الخلاف اللي نكون شتا تنمرت تنمرت اسقسينك امزورهم داك كلنا نصار كوين شودنا غارتني ايوا شو سيدي كل وين كاردزون التلفزيون ماشي التلفزيون ممكن غناضي السيرفيس غناضي التلفزيون دي خدمه ذي السيرفيس يعني عندها تمازيغ نيغثيد زويرة ثيد بلي نتعرض يوكن عندو نغنرافق مرة لقديش يتواخذ اما غاف يدلس اما غاف توتليت اما غاف مزروي اما غاف ثونات ونكون استمادنا كتنادين ثيكوال لما ديال الانترنت نتابع هذا شو كلام وثيكوال نكوني تنادين يوكن ان كونتاكتي لي زاسوسياسيون لي ماشي هنا غادي تكونتاكتين لما نكوني دي تنادين هذا سويسين زمار انشود ايمان يدسن وكان ثيرزن سن غير التلفزيون وهذا وكان ادنفك يسالي باللي غتنتهكين لقديش ويجي غدا رافق لقديش نسن سيناكين نكوني ديال ثيكيت الصحراء سوا كان اللي نوجد عندها يتيني لقديش ثاقيه ذاين نزمر ما نزمر ندير فين لا مرا كم ثمليلي ثاقيه ثمليلي تيدي توهكان 2014 كازون الذين غاف توزين 3 وسان دي تفاسكا نشنا مزيغ دي تم راس تفاسكا نومزيكون دي باتنا دي تفاسكا وسارو امازيغ ذي القديشات نتذوك لوين نترافق اما لينيسياتيف كلان دي لابي وين تيزي وزو ثادار تاكل شبحان وقبل عندي وضع تمزيز لاني نرجع غير تودرين نخمم ندير روبورتاج ندير ولا بلي نخدم تدويرت غافان شتا شو الفايده يسعى دغا تيكتي انت دار تاكل شبحان ديال ولا تيزي وزو نتعرض ديما يوكن اني لي غنرافق كاين يتواخد مني اينك يدان لك تسمتي لك ذي الدس نادي دونتيتي ولا لقديش كميوراد كوني كنت نادي الفلاسن وكان اد نسفكن باللي ثلاثه راس تمازيغ ثلاثه لا بوند ديسين تمازيغ الى لو ديسان انيمي تمازيغ رامي ديفدر الديسان انيمي تمسلاي كامل غاف لي روبورتاج غافي سالد نتسو باللي ديغان تمازيغ كوين شودن غا لا برودكسيون اي غرالا ونخدم على لي ديسان انيمي تمازيغ كيني بدات عرضات ذي المزيان خدمان لي ديساني ميست مازيغ اندرا نوالي لو ديكور تمازيغ اما تيزاوما لي تونو اما ذي مسلايان وكذا كي خدمنا طاس وكذي فارالين ولا وكذي جزائريين وفينا وين راه ياغن هذ القديش كي خدمن وما كنزرا نتوالي ثورا راونا تبعناك لي ديساني مي ديتاسنا سينيضان سي كذلس نظام سي تغارمي وين نظام اي غرالا ودن سادير لا نكوني ديسان انيمي يتربين في تغارمنا غا في السنه اسقسي وسين نض نخدم من لي روبورتاج مع توبلوناس عبان رمضان يناير يسوي كوني نتعرض ونخدم ولكن هذا انيسين اكثر ناض لي روبيري دنا ولكن نستويرا ولكن ويدي تنكرن ولكن من ناض بلي نخدم روبورتاج غاف مع دوبلوناس هاث زمان نخدم ماتشي ون روبورتاج لما هذه تزوره في كثير غيسوي ذا شوت ولكن ادن فيجن تذرت بورغازاكيم ذا شو اذا منو غينس غاف شو يتنا اكن ويدي دي تنكرن ويد انث سينرا اثي سينن ثمسه عبان رمضان نخدم روبورتاج في اللاس نخدم تذويل فورسي ميلا عبان بالعيد ديو رانا فلاس نعرضي ثيد وسري دي قاعده يمسلايد غاف تمسات نتمنى غيوثي نسن مسلايد قباله ثيكيوك يمي ولا ذا مزروي ولا باليوم هاث لا رول لي ميديا يمي امزروي وثن سينرا غاسبوساكي لا رول لي ميديا هاث خرصوم دي جبد الولهاق مذانن كنا نستقسين هاث وين رايلين السبا وكن روحنا نادين زرنا اكثر ما في بنا رمضان اما غاف مع تبلوناس مسايد دارت مسات الفولكلور نيض كم يناير نخدم روبورتاج في يناير في ليستوريك ذا شو يناير ذا شو الحساب هاكي وكي دي دي سقسي نظن يما ينوثنا فين تعرض لكن هذا النار ديال روبورتاج لي ماشي لي سقسين مره فيادنا لمعنى اتي لي تاكونيت ودي جبد الولها بغي يتبع الروبورتاج لي ولكن هذا روحنا هذا اللي اكثر وثي السن اكثر وهذا قل الرول اللي مدي تنبت
تنمرتك يا مسمولود استقسيت تفكاك مسمولود الزول فرح غطاسي من يدمي كارا كود يوني قلان دوك هنكي دي تفاس كايكي بودرار نفاذا خاطر تعجبيا تفاس كنون تابعت مالوروزمون دينا مالوروزمون سي تساوي في سال النظام في النظام اللي عمري بن سار دينا فاكنك دينا واحد حاجه سواي سور باللي ماشي ذا استهزئ ونحقيرا راه اسمي تفاس كايكي وانا كيقارن كاين تيتر بيرسونيل تعجبيا تابعت تسند بربر تلفزيون غوربون تسند تسوي النظام تابعت بصح الا قصر ديوت الحاجه ما مشينا ميا باللي لا تلفزيون تمازيغ لا تي في 4 لا شين 4 اسميت خلقت ان 2009 ام لا تي في 4 عملت لا تي في 5 لا كورانيك القرانيه خلقت دو سانتر تساوي لا سنت لا تي في 4 ونسعر لي موين تكنيك نكوني نخدم لي مويان تكنيك إقلان دو لي تي في ديال وقتني ومازاليثن أرساكي دونك ما إلا كورانتيد لي زيكيب جو بارل ديكيب تكنيك في السيرفيس روبورتاج ديال لا تيليفزيون من دوموندي من سوثري وكنا نخدم لا كوفيرتور نتروحو مي شحال يفردان تضراي ميم كاينين هاد السوثرة هاد مع روبورتاج دي سبور اللي غندا نظن شحال يفردان يتسيونا في 10 كيض je dis bien 22 heures, le sujet qui il est annulé. Nous avons la feuille de route, nous avons les prévisions, par exemple, nous avons les prévisions. Par exemple, il y a 35 sujets. C'est bon, les sujets qui sont proposés, nous avons la feuille de route, une fois. Ils ont un ministre. يساوي une activité partisane فاكيد نغلينا الى l'activité protocole la télévision algérienne parce que la chaîne 4 la TV4 c'est une télévision de la chaîne de télévision publique de l'ONTV ومسعار نكوني وحدنا تساوي ذاتنا donc la télévision algérienne ça le cahier de charge quand un ministre de se déplacer ما الا نغلا فيها روح عند دينا كان يلا غاف نظفر باقي في لو تي في ماشي لا كات لو جروب دونك هادي السيوليه وندقيالسين ثلاثه لي مينيستر ثلاثه نروحان شو المعنى هاد حوسنا شات كسل هاك السيوله كاين السوجيني في بروغرام هذا وزكاينه كسير اي غار خاطر الا من المينيستر الفلان ناخذ لاكتيفيتي فلان ناغي لك راه دي ضران لا دفمس الا دان اكسيدون زري غار كاينين ils لو سوجي دونك سي با بار ميبري يو دراري وفاد ورانا اكسيو الله سلامينو باسكو جو فوز ابريسي بوكو Mais je vous promets que la préoccupation qui nous est, Inch'Allah, la prochaine édition, la conférence, je vais faire de mon mieux. تنمرتك مس نوردين مس جمال بغاديك pardon. Je réponds d'abord, après je vous rends la parole. كما يقولوا بالعربية لا تقولني ما لم أقل لا. J'ai pas dit que les berbères داخلين قلت كم نكوني ثورة dans notre imaginaire social إما نولي ون de teint foncé سنين كتشي داخلين même المرأة ما تسويش بزاف كي تكون كحلة وكي تكون بيضاء c'est pas la même chose في بلاد قبايل كي يروحوا يطلبوها الزواج سمرة ولا كحلة سمرة غدها الحال je voulais rajouter encore un mot sur la folklorisation. Moi, j'insiste sur le fait qu'en Algérie, on n'a pas de politique culturelle ni une vision claire de ce qu'est la culture. Pour nous, toute la culture, c'est le folklore. Depuis le ministre même de la culture jusqu'aux enfants dans les écoles. Tout ça parce que nous n'avons pas de projet de société clair. Une politique culturelle d'un État suit impérativement le projet de société. La langue, il n'y a qu'à regarder la pratique des langues. Déjà, la problématique des langues, elle nous empoisonne. On ne tranche pas et on n'arrive pas à trancher après des générations et on n'est pas prêt de trancher. Pour pouvoir émettre un même message. Donc, la folklorisation, il ne s'agit pas uniquement de la culture amazigh, mais c'est toute la culture en Algérie qui est complètement teinte de cette teinture de folklore. Elle est folklorique.
Même quand vous regardez un petit peu ce qu'on fait généralement comme activité culturelle, on met toujours en avant le folklorique, le festif, hein, الحفلات وكامل, en premier lieu, on va dire les activités de la culture savante, le salon du livre, les rencontres comme celle-là, les discussions, les salons et les tout. Ça veut dire qu'on a un problème global au sein de la société à l'intérieur duquel va se rajouter, va se greffer cette problématique de la folklorisation de la culture amazigh dans les médias. D'accord? Merci. Merci, Mamassa. Mas Jamal. سمحي كان وقبل تفكر والو سمحي كان في لا فولكلوريزاسيون فكان دينا باللي لو فولكلور في بارتي دو لا كولتور ذا شو إذ أوغور سي كونت on donne un espace large au folklore au dépend des autres activités culturelles ou plus importantes mais les rencontres scientifiques كما كنا الوكيل يدور خاطر شحال يبرد المدينه اكيد غاسي بيض مسلينا كي غاسي بيض الموسيقى كي غاسي بيض التكسير كي اكيد سي الفولكلور دونك ça fait partie du vécu نغ مي ميلا خاطر on va résumer ثم زير كي سمحتي لي دينا ليكسبرسيون كي غنساهو الزوبه مسار الشطح نو تاكي ماشي تمازيغ مي الشطحني il fait partie de nous-mêmes. نغر قديم اكيد ناس تبوا كاين بس الفولكلور تنمير تنميرتك يا مس تنمير ذا معنا مزيان كي تنمير تنمير شنو يغدي وين كان ولا فايني غرزان ثغمسه متينا ثغمسه الصباح 4 ندي خمنا في 5 نسال ثغمسه هنت ولي ثرا تنمير تكون يحرز ربي باغي غتزوير غوالي وسيون سيو ثلانيك دودا كان ستراك خم سمغار ثيما دونك تحسيس راديو الصمام صباح العشاء راديو الصمام السهل السن قبايلي 78 سنه تحرز ربتي مازال ان شاء الله الخير لنا السهل يا لاس السهل راديو الصمام معنا ثقل تهضر ثقار ما راه تهضر يدي الدنيا يا لي خامن شاك لي ميزون traduction intégrale فرانسيس يا لا راش مقرره يا اللي خامن يا لا خام سنيتي بورتون في الدرك اسكوا يهضرناك على راديو الصومام 80% كي قارن السلثاس وزريار مترو ماركين السلثاس تفهم كيس يا اللي خامن يا اللي مزداق يا الفيزغوا يا لا كيهضرن الله نيك دو دايني سما في ان تيل كيقرويوني غا سيغر يما ثورة ثقل تهضر انشتا الله رومار كي بغي غاد مسليها فنشتا الكونستا سيك اون دور دو لا لونغ يا سكون ابل لي زابرونتيساج امبليسيت les sciences de l'éducation il a les apprentissages implicites l'apprentissage implicite شتي مسليت وتنوي ترى ذي المذن ثلاث معناوي ذيك تحسيسا سال ناسي ثلاثني المذن تم غارثي مي ساعه 78 سنه يديك رنكثا دارثو تدار في سال راديو الصومال ثنا قلب ثمسلاثيس اسك وذا كيخدم نتورا راديو الصومال وحواج لا فورماسيون وحواج نرسن تقبايلي اتسمسلاين ستقبايليت نغد ذاينو من قرص ستقبايليت يثول ستقبايليت الميتريز لا لونغ كيهضر يتول اسكي لا بيزوان دينفورماسيون ميد نقارا ولايني لا فورماسيون ذا يحيرنكز قليا اوي تدار شي غار نتورا لي زيتيديون ديبارتمون دو لونغ كولتور امازيغ روحي ناس tu vas animer une émission de Radio Somal. سليث مكردي مسلاي اسك تقبايلي ثني ينهضر خاطر لوبجيكتيف لا بريس ماشي هذه المثل تقبايلي لوبجيكتيف لا بريس تنمتي داوك سي لانفورماسيون اي سي سولون لو بوزوان كون ريوسيس او نو ما رندم تورا لي زيميسيون هادو غالا الدوزيام تم ليميسيون إلا يوث ليميسيون تاف مسلمة زيك بقايت أحوث د الحوث تخلفت نو كريم أحوث د الحوث في 29 نميض 10 غير 4 تعجب بس النوك أي غير ليميسيون ريوسي إيوا شوي تنجح إيوا شوي تجبد الغاشية باسكو يهضر سوين يهضرن لا عمري سيخمم ما دي طردو يامو
الله عمري سيرزق الرئيس هديه فيها يغار ادرنو une émission de l'audiovisuel مراد اثميمو مراد اثميمو ولاش وين تيسين راه تيزي وسا باسكو n'a jamais réfléchi هذه يستخدم لا لونغ هذه il a réfléchi plus à répondre aux besoins des citoyens il s'agit de répondre aux besoins le besoin une fois que j'ai compris le besoin moi en tant que journaliste j'ai pas besoin d'être formé j'ai besoin d'être formé le volet technique de base des bases journalistiques la question est je pense que الصباح والسلي غارة سيد الحير نيت الصعيد ثغم سنين تمازيغ خاطر ترنا تمازيغ جو بونس ادي فغ الجورناليست يخدم من شين تروا ودي في غارة جورناليست يغرا ستروميت يفاد لي écoles algériennes de formation de technique de communication نغ يغرا استعرفت مي il n'a pas ce problème de langue يروح عند فرانسيس يخدم يمكن يذغن نسعى لي زيكول مي قال الريكروتمون اثنا نديت تستوغ قال الريكروتمون ماشي غادي تفورمي ما الا ساعات لا فورماسيون ستمازيغ ما الا تصنت تيميتريز قال السي في نخدم اكري بارلي ما راه ديال لونترتيان كلورال ما نبغى نسدو تمازيغ ذينيك سهل ما ونسعى النيه غتنسدو منسعى النيه غتنسدو تيني دنيز قال لي مدام خاطر لا تمازيغ سي با سيلمون لا لونغ سي لا لونغ la culture, l'identité aussi. Et ce n'est pas seulement la culture c'est la culture algérienne, plus loin, la culture nord-africaine, il donc ma question est-ce qu'il n'y a pas lieu de réfléchir sur un autre mode de recrutement les journalistes est-ce qu'il n'y a pas cette problématique il faut le former, on le forme on le forme sur le temps on le forme sur le terrain donc les communautés virtuelles vous avez parlé à madame donc c'est vrai que l'internet les communautés virtuelles la presse l'internet la mondialisation est galopante qu'on subisse, qu'on le veuille ou non, aujourd'hui, نكني سي مزيغن يسعان ثمسليث خولف إذلس يخولف العوايد خولفن أثن قبلك لا نغيلا قنيلي داخل لا موندياليزاسيون سواني نساء c'est la question comment avoir cette présence dans cette mondialisation et dans cette communauté virtuelle فاش هضرتك انا مدام ثان ميرثا يعطيكم الصحه ثان ميرثي كماس ديفيدو ماس اوشي شي مي باس دي ريبوندير كثير ماشي انا قلت السيناريو بون طيب جمال نعم j'ai pas compris je n'ai pas compris bon je crois très profondément enfin que le jinsi mkhalaf effectivement c'est notre propre culture notre propre mais on est passé étrange que cela. On fait partie de l'histoire de l'humanité. Nous avons été des contemporains des Grecs, des pharaons, des Babylons. Nous sommes une civilisation millénaire. C'est vrai qu'il y avait des agressions multiples qui ont fait qu'à un certain moment on se retrouve effectivement pas des acteurs de notre propre histoire parce que ça a été toujours, on a toujours subi des colonisations. Y compris sous des formes modernes, telles que celles que nous subissons actuellement. Je ne parle pas du pouvoir colonial d'Alger, je précise. Mais je dis que nous ne sommes pas, je reprends Mouled Mamri qui avait dit qu'un peuple qui n'a pas le pouvoir politique, qui n'a pas accès à un pouvoir politique en tant que tel, ne peut pas gouverner sa destinée.
Effectivement, notre destinée a été toujours rattachée, et c'est l'erreur fondamentale d'ailleurs. Si vous voulez, on peut rappeler un peu ces termes. On peut rappeler les thématiques de Abban Amlan qui disait l'Algérie algérienne, qui n'est pas de l'Est, qui n'est pas de l'Ouest. Donc, nous avions perdu une bataille historique durant laquelle nous devrions, où on devait avoir s'approprier nous-mêmes. Tu as parlé tout à l'heure de la culture algérienne, effectivement. Non seulement berbère, l'arabe algérien, c'est le nôtre aussi, effectivement. Donc, cette algérianité en fait qui est perdue, on a voulu nous rattacher d'une manière violente d'ailleurs à un monde arabe et musulman qui n'existe pas. Donc nous n'avions pas jusqu'à présent et nous n'avions pas la chance historique de diriger ou d'être dirigés par nous-mêmes. Ceci étant dit, oui, effectivement, le contexte mondialisant de l'arrivée, il est arrivé. Plein dedans. Plein dedans et surtout ces dernières décennies dans lesquelles nous avions même perdu, et je pèse mes mots, la souveraineté nationale. La souveraineté nationale, c'est-à-dire quand vous avez un régime politique, et là tout à l'heure notre camarade parlait de la télévision algérienne en disant que c'est une entreprise, c'est une télévision publique, non, c'est une télévision privatisée. Parce que dire une télévision publique, c'est être au service du public. Mais dire que c'est une télévision au service d'un régime politique. Et ce régime politique qui a privatisé l'État. Et qui a confisqué l'État à la nation. Il faut être clair. Il y a eux et nous. Donc, effectivement, nous ne faisons pas... Et nous résistons comme nous pouvons, comme tous les peuples qui sont réprimés, comme toutes les nations auquel l'État a été confisqué, auquel on a refusé l'identité, auquel, et madame l'a dit la dernière fois, je vais faire très vite aussi, il n'y a pas de souci. Bon, à chaque fois il faut faire vite, et je vais faire vite, toute cette guadacée, on ne sait même pas un projet de société. Si on a tué la culture, si on a folklorisé, bien que je suis d'accord avec que le folklore fait partie, mais si on a folklorisé sciemment pour tuer toute idée culturelle dans ce pays, c'est parce que la culture, c'est le meilleur moyen pour exister. D'ailleurs, à la Deuxième Guerre mondiale, pour l'anecdote, ils ont été voir Winston Churchill, on va diminuer le budget de la culture et la famille dedans, parce qu'il y a la guerre. Et n'est-ce pas pourquoi on fait la guerre ailleurs? Donc, tous les pouvoirs autoritaires, pour pouvoir régner indéfiniment tel que le nôtre, tue d'abord la culture, et la culture c'est le seul rempart, culture, langue, identité, etc. C'est le seul rempart contre la prolifération de l'autoritarisme et de l'intégrisme. Une fois cela tué, nous subissons les deux en ce moment. Merci. Merci Hamas. La deuxième question, Emas Nordin, à propos de la formation, utiliser la langue facile, tennis خدام بالحوم article. نغتنا كنسقارن لا لونغ تازايان تنا ثاني ميثفار افلا فورماسيون ودني غير باللي الجورناليست مازيغ لا خاص الفورميست مازيغ لا فورماسيون دو جورناليست لا ميتريز دي تكنيك جورناليستيك سي بور تو الموند مي فدير لينا ما تسمسلايا ناض ان ارماس ان جورناليست ما ذا الجزائري ذا جابوني انا ليزيل زري غارندا الا غادي يسون اون فورماسيون دو باز ومن بعد ثم مش تمازيغ لا لونغ تمسلايتي سواسي خمس سي ان اوتي دو ترافاي تاغاوسا الا قد تستخدم كني وث الحال ايوا كاين هذه السيوض لو ميساج نينس اشوف دغا في لا فورماسيون الا قد سيرنو الا قد يسوع لا فورماسيون كونتينيو ماده نك تغاضنيا ان الماذن لي زيتيديون دي تسنسيس داويين غورنا هذا صاد 15 وسام وري سعر لونكادور داخل هذه تغيما باش الساكن ماديه سكني لي ديبيش لي زاجونس دو براس سينين ترادوي اور دو كومونتيرين كمالات تنفكس لا شونس وبقى على خير السنين الكارني دو ستاج افي روح وما تفونت بون صطفنا راه ما تفونت ادي في مانيس واحد ولا شي تعاودنا سي بور سي كنا يفو كاناليزي سي جون وميد نض شيني غامش تركروتين ولا تمثلت وكانت الشماضيس يونادي سرو اذا من دونك سي با لا بين زرا لو ريكروتمون ماشي زوخا سكوا سميت يدي شم لو بروميي نوايو يهضر في مازيغ اي لونسي لو جي تي تا مازيغ
En juin 96, on a fait un concours. Moi, je suis un maths de formation, je suis des journalistes, alhamdoulilah, mais ce que en 96, ولاش RSA, ça fait 21 سنة, ولاش un concours, un test de recrutement أما يتمزيغ أما عند النظام. دونك كم تركروتين تزرام وماشي. دي مسألة الحوتك ودي حواثن. C'est simple, la réussite de l'émission parce que vous avez dit cela, vous avez dit les intervenants, سمسلين يوت مسليث. فهمن إمسلين يخدموا حواثني يدي سمسلين داش والحوت يدي بوي غمشي تيدي الطف من الميكس عيشي من الميك يكتارو من الميكا مشي شحال يكسنوز داش يحمل هذه هذا إمسلين يخدمك إمسلين بوك لي زوديتور ني مسفريدني يون المسلا يون ناقص لا ميم تيرمينولوجي بصح كون نديرو هذه حوس اديس الشم لكن يدني غلينا ديال الانترفونسيوني لوزاج ابوزيف دي نيولوجيزم les auditeurs ني سروحون باسكو ما يرنا دي الشما والسين ثلاثة أربعة من بعد سؤالك تمزق ثقورنت ومن بعد كادني في مغار في كيما كي قاردو رايا لي خامن الوغ نورمالمون نكون يحفظنا الغورس ماشي نتا اللي يحفظنا الغورنا دونك اسخدم مسلين جديد مالوث نسارا داكور ذي ثغامس على باريس كريت ايوا كنا نسنرني تمازيغ داكور مي راقاتي لي لفني لا ستركتوراسيون دو تكست لو كومونتير كني هو سميات يلا خاصني تبنى في الصح داكور بصح باش نقر كان غاد نساوي ومن بعد كاين هاد ورا سان خدمه سماني عاد نتفاهم غارة وكيما ما كاينش شوي با داكور لأنه كان كرا فاني دنا نوردين كوين شودن غير لقديش كاين يعني شودن غير لي ريكروتمون زوارا ديس كان لو كان دو غلا غورنا هاث الكريتيرا مزوارا خم كوين شودن غير ريكروتمون وكنا يخمنا مثلا 33 تمازيغ نعطيت يمي 33 تمازيغ ثلاثه وتخدمات حوايج وكان تخدم ما تشم 30 نيض تاع فرنسيس تعرف مي خدمت وتساوي كان سويسري خمسة وكني تساوي وكان انا خمسة مسليت نغدا هاث لو كانت تغلا بوي شفان باش كنا دارو كريتا يون هذه يخدم ستمازيغ الى قضي اليوم يسعى الحير اليوم خاطر تلقى هاث سيتين كونديسيون ثمن زوث وكان هذه النوع هذه زرزات وسينا كاين لا فورماسيون تلاق ديما ايميل ساس لا ريوسيت ناشو ديما سي لا فورماسيون تو غلط دغا في تدويل تيوا كانت الحون غيسالينا برودوي كان ذي الحون اللي قد يريبوندي في البزوان امديين تبدا رد مديا تدويل تمورا تيموتيزي بوسا في الحا خطر ثرد هذا في الحموجاتين بغانا السبان بغانا دوالين يمذانان وسقمي دارنا كاكي اسكواساكي ثنا طفله ديمونسيون يظن يمين في كاس في كاس تحريتيد ديما ممكن اذا حريت نتحري تحرد مثل حا اسكواساكي تشوف كاس لا ديمونسيون يظن تعداد كواس الجمعه في 8 كيض هذا اللورير الوقت الى قنت الحا لان اكثر الدوار راه مسات نحيرني هذا وذي قد شينا في الولداكين فقارون المرض تمو ساعه الحيط وكان يخميا تمسات انت مسدايت بعد هذه لو فيزيوال ممكن شو نقار ديال سيرفيس تمازيغ تزير نيوز تزير تي في نقار الى قال مسدايم مثلا مسدايت نيالاس وتمسليتنا اتصل تمسلي زعما تلفذ يباس لا كوين شدنا على شنايا لونيسايت منقلات نورا تيكزيري يخدم من يوث كتاب فلاس بعد تدعى تدويت ثناك نوفا بلي لونيسايت منقلات ويستخدم نيولوجيزم طاس داخل شناينس لا معنى يهضر ديك في تمسل تنميرت تنميرتي كمولود مس هذا شو بعد تعطيني À la fin sur mon intervention, je vais dire juste deux mots. Par les temps qui courent dans le monde actuel, il y a deux choses. Hein. C'est une guerre entre la mondialisation et l'identité. Donc ça c'est évident pour tous les peuples, pour toutes les cultures. Ça veut dire quoi ça? Se positionner dans les réseaux de communication, ça devient vital. On n'a pas le choix. Et celui qui se dit qu'on a le choix, il se trompe. Soit on est dans le réseau, soit on est en dehors de l'histoire. Mais il reste qu'il faut faire l'équilibre entre le local et le global. Donc, limiter les effets de la mondialisation. Parce que jusqu'à la fin du XXe siècle, les plus grands spécialistes ont cru qu'on allait vers un monde uniforme. Ça veut dire toutes les spécificités, les identités culturelles spécifiques vont mourir au profit de l'occidentalisation du monde. Mais on s'est rendu compte que
au contraire, on a abouti vers un réveil des cultures et de l'identité. Et depuis, on est dans un monde qui est entré en guerre des identités. Et celui qui va trouver la formule de faire la jonction et l'équilibre entre le local et le global sera le peuple le plus intelligent. Parce que ça reste toujours posé. Merci. تنمرتي ممسا ثورة بغا اسكر الهضرة إماس مقارن شيخي اترادوي دان ليبر قليطاليان ثمازيغ ثمام ساكن يسقارني لا انترميديار تعرفت مي ستا كان يسقارن ستان ترافاي يجهد يعطيك صحة هضرات شوية فوهيني ماشي تنمرت فاهم مزول في اللون غاسما هاث إنا كدينا فاهمي فغي الكونتكست لا معناتي أنا عرضا كثير نيرك تزوارا السنمرة ويدي دي مسلاين ماس تيجدا مولود ماس نور الدين سعد ماس مراد وشيشي داغني هكذا مسا وقبل هذا عدي ربينا كدينا فاهي بغوت بريزونتي غيماني ونكيد الشيخ داكي دونك ذا السلمات داكي كزدون تمازيغت بون الشيخ ذا الماس سوي دكتورو دونك قلا نخدم شطو حاكي نترميتين ساعه داكي ليكسبيريونس نساعة الخدمه هكذاين داغني نساعة ثغامسه مسلايد فلاسي ظلي محسوب نزمر نستخدم إوا كنا دنفك شطوحني وليهن غفي غفلان يدي سوكسم لدغا أين دينا ماس نور الدين سعد زقلي يمسلا غف توشضيوين يخدمنيين غماسن ميدينا نسفا نوامان نولوين نوامان نكتوالي العقلية وأنا أدولت وين مقرن يغرى دونك يسعى لينيسياسيون واحد الصغاره انشتاقينات يخدم سوشدان كتولي خدا عمد الطاس يكس خدم من تمازيغ تقول تقدرنا راه ذاين نوالا تنسلم ديثن ايوا خاطر لا ساكراليزاسيون دو لا لونغ بون جو سوي كونتر لو كونسيبت تاع ساكراليزاسيون بغي غاديني غير القدر ثلاثين يظنين نستخدم تعرف نغطى فرانسيستي تو عدت ديال كان في تقناتين في ثلاثين اني ذات واحد سمت ترتقى تمازيغ انا جامي تي لونغ دو بوفوار لا لونغ دو ريدي اكسيتيرا اشو كان غاسو لما كتبني ساقيت لك سيتي لونغ مينوريزي دونك تفسطوحت نكوني سويدي تيهضر الميلا فريمون حمليت إلاق ويدي تحملن نا ويدي كيبغى نخدم تمازيغ ثاقي اتختير انا غادخدم اسمي ما الا وين تنحمل انا وتنبغى راسي خير غادي يخدم النظام وما غادي يسوي نكيعجبي الحال مراولي اسميس المولود نا هشامس نور الدين نا شريف معمري نا وياض يتسفين مرات تمسلاي من التلفزيون تسفين الحملاني ثايريني ساعه ما كاين يتمسلاي خاطر تمازيغ ولا شويه تيغران وقفل بغي داغني تسمكتي ماس مراد وشيشي خاطر ميك زوار اول ويستنفكات وني ساكنه حضراكي وسرايس لما اني ميدي ساسني مانيس داك نخدم ليكونوميك ذمسا نكمكتا دماس يروح يسميس يعني ضم قران ولا قرا يروح يسميس كتيزي وزون دونك وسلم عنده عمر وسلم عنده عمر اذا نتا كي ذا سلماد يقران الولها وغورن يدي بدر نور الدين سعد لي بروبليم ديكسبريسو ياكي دو كالك دومبرا ذنتي يغال يجبديتني داوك يسعى دايور يون لارتيكل لا ريفيانا دي اسمه لي بروبليم دو ليكسبريسيون تامازيغ دون لي زوزاج مودرن. Juste pour le détail, c'est un ami et il pense vraiment qu'on peut enseigner l'économiste mazir. Oui, oui, oui. Juste pour voilà. Je ne suis pas sûr si la raison à 100% là, mais il croit وسلم ما عنده عمر كوني كروا comme dur comme fer باللي qu'on peut arriver un jour et je salue un peu ça je suis pas encore arrivé à ce degré de conviction il croit vraiment qu'on peut traduire tous les concepts d'économie mazir ونصغر l'économie mazir في le du monde c'est une initiative louable. اسمح لي لأن خاطر أسالم إنك غادي تسداويت مولد معمري بس أسالم يتسون كادري لي زيتيديون هنا يتمازيغ نتو ساعة دبلومة كي يتمازيغ نتي ليكونوميك ساعة بوكو بليس. اون بليس يخدم اشتاقي بينيفولمون سيتادير لونسيان ديبارتمون معليش تيديني ديبارتمون تمازيغ باطل وزري غير ما يحبس ويطفل الموديل اللي يقارن تكنيك ديكسبريسيون ايكريتي اورال اثن داكين كي تيخدمن مي مالوريزمون
بون تيدنيني باسكو قلاق لا ترونسبارونس ما نولي لي كانفا انا كيخدم لي بروغرام il ne répond pas aux besoins de Tamazight malheureusement نكيني واللي غير سونسي باش نروح غاد بارتيسيبي على كونفيرونس ريجيونال تو كني خدمن لا معنى ادنينا ني كخدم وسلمو عنده عمر ذا شني قلنا انتريسون il peut servir le besoin نونس لي جورناليست نا ريبوندر لي كيستيو كي سولفي مي واشو وين يخدم Tamazight الا قاد يتخمم تو دابور Tamazight اول ثني طيب ماس سعد ثني كونطون ترادوي ونزمير نخدم ان بون تيكست ان بون كومونتير سوي تو طافي داكور يدي نورمالمون ما يلحق يكون دو كومونيكي الحاجه وسترجمتها راه تغرط دونك كتخمض يعني تفهم ذاك دونك شي تدينا Tamazight كني نقار دونك كني صرا امبوسيبل دغليض ولكن السفان كاين قلنا كلي كالك دونك في التمثال تاعي ني غاز ديال لي فاهي نكيني افيك لا بتيت اكسبيريونس يسعير ما الا لينيو ناسيونال دي جورناليست الجيريان بغانا تخدم لي فورماسيون ويدي يخدم Tamazight نكي ناقلين فولونتير بالك هذه لينا من كيني هذه لا وين ما صلحها بس المدغثير انا هاد خدمه تبغى من شهر تبغى من شهرين كتا كان ندير تيليا ندير تنوس فوالا جيسبير يسلد فاهم دونك ما تورغانيزيم دي انفورماسيون بور لي جورناليست كي سيكزيرسون Tamazight نكي ديون ما لا تحوج مي بيان سور اداسا افيك بليزير يعطيك الصحه. اسمح كان هكذا نوعيه الحاجه ثاني ما تسمسلا داك الشيء في نغمسن ومولود كيف مالوريزمون ونسارا ان ديتيكتور اي ريقيس نبغي نغ حماله العابد Tamazight نغني وين يخدم وزمر راه غادي يسيون اسما ديك شم دي تزواره ها تصفتي بومبي اون فوا يوغا البيرمانون كني سقاري ون سكوي كانيك زوارني ناغ ينس اوثيث تفزيك ثيطيس سادير لي بابيني ليسونسيال خدميت تشقعت ومن بعد يعدى وريعدى راه كيف اي مالوريزمون اطاسي نغمس ناس اللي راه تياريسياكي وكذا كدي سنكارن إلا خلص لا كونسونس بروفيسيونيل باللي كنيت ندي نغمس سي دي جورناليست ماشي لا ترادكتور وماشي لي فونكسيونير Je n'ai rien contre les fonctionnaires. Un journaliste, un armès, ou يخدم راه 8 سوايع يعني وين يخدم ديال لادمينستراسيون غادي يروح انا غنظن ان جورناليست نورمالمون يتصفغ سينا ارميز بيزرب لك دقيقه خاص دقيقه نيك خدمه كني يعترف 3 سمانه يباس يومين يخدم ان بون طرافاي وغادي يروح سي ني با ان فونكسيونير اديس خدم البريفينغ ديال لا ريداكسيون شي نتساعد البروشوريون وكيساعد طرق البومبا ديال لندن وكيكا خدم يثيد خدم دقيقه تروح مالوريزمون نسارا اللي تقيسين اللي نزداخل اللي نقول زينوين دوماج ذا شو مثلا الحماله نياني الفغيني تسوني عن الشغل خاطر الفغي يتفيتي يغلب ثموسني بون وكيد العقليه باش تفغارا كان كويني دينا فاهم دونك وقبل نلحق لا تراديكسيون ميد نبذلو سلمو عنده عمر فغي غادا نو غندينا يظنينا ماس بيبي مو عنده عمر ثانك كاو زمور سي ان بروفيسور دو ماتيماتيك ان المدني سي صغاريث استقبيليت الى ترادوي ميم لي ماتيماتيك يسعى مانويل سميس مانويل دو ماتيماتيك سوبيريور اون Tamazight وزرا بالك مراد اللي تو كورو يترجميتني دكثرو سي Tamazight دونك غورس ما الا نزمن نسلمس Tamazight ثاني غيهوان بيان سور لا نيولوجي لا قاتيلي سني با ان تابو سي فري تنديفيزي غرادويالمون سي العقل افيك بتيت دوز مي لا قاتيلي كعدا كلافيلو فيها يكتب مستعرف التعاضديه استخدمنا راه مي لا قاسمي لا ميتويال الغاشي قال لا ميتويال دونك ولا وانا كي جديد الا قات نسمي ذا شو لا ديفيزيون سنه ديالي العقل ومن بعد مد نمسلايا في تمثال تاعي الفغي دونك بارازار ملالا غد يون وميارو دونك سي اون بليس سي ان انثروبولوج ذا الجزائري تيلي طليان ماس عمار الخوص دونك ثيمليليت نملال صالون دو ليف دونك يسعيون لو رومون يتوا ترجمه رواتا سنتوثلاين دونك شوك دي سيفيليزاسيون بور ان اسانسور ا بيازا فيتوريو دونك ماس براهيم تازاغار نتا غيسم لالا نون فيريتي لو رومون يكتب في الصعرف الطلياني دونك استعرض كيف ترضى من الذئب دون ان تعوضك ارمي ذا سكواساكن صاوض نفوك تسوقيلتني نسوف غيثيد دونك بور عمارة الخوص نغني كيني
محسوب ماشي لا تراديكسيون كلان امبورطونت لا معنى نتا ثورة سو ترجماني يسنخدم هكين هذا يخدم نوتر با نتا داغني نا جامي تيدي تمازيغ في ليكول يسنيس كان يهضر يساكا من كونيا دونك يديسيديد هذه يكتب البروشان رومونينس ستمازيغ فوالا دونك دواكي يدي سويا ودين يعجبنا طاس دونك مي لا الفغي يسهل كل شيء فوالا دونك ان اوتور دو رونومي اسمي انترناسيونال ما يكتب استقباليت العقليه وبيان سور peut-être c'est une manière de contribuer à la mise en valeur tous les ثاقينا ديال السنه ثميرتنون ثانميرتي كماس تبغى تتصدرتها استدرتها تفضل الزلف الأول أين يديتوهيان سوازاليس ذينيك سعنا زال ذا مقران إمي شكر الديرنو الطاس نوازال دوطاس القيمة إثمازيغ إن باغي غادي نغنك لا تخميمغ فين عنان تا غمسة ذي ضريصن ناغذ داين يتخدمم كون ويدي سلن تيريريين يتخدمم لي تراديكسيون يتخدمم سيثوث لاين لي طني ثوث لايث تمازيغ نكزمر غاد اسمك ثيغ سيوثنا الحاجة محيا ناغ محندو يحيى ذي عفو ربي فلاس نتا il parle pas de traduction il parle beaucoup plus de l'adaptation adapter انا مخيس المعناس ادي الطفا ضريس اثيغر يثوث لايثيس كاشي قموق وسيف كالروح يكثوث ليث ثمازيغث اين يخدم هذا تاع الميس يراد كرن ليسنس يثوث ليث تاع المانت يثوث ليث تمازيغث يفكسن الروح مرثني غريون اذي حسيماني صدريسن اما كني خلقت ثمازيغث يرنا اماس زمراك دينا نزمرا نصغر ثذا مساس ثمازيغث عيد فك غامديا نزمرا نصغر ولا توسناس ثمازيغث لا سيونس هاد كان يونوم ديا ما نروح الى اناتومي بنادم هاث بريسك تو لي زورغان نسميت نستقبيلي ماز داخل ناس برا دونك وزري غير ميلون زمير راه نصغر صح مزيغ ثوسناس مزيغ نزمر ايمي كلا غضا مزيان سكزيك ون من نارا ديا وضواس عند راه نزمر نخدم نجمع اموا ستلي يرناو المناره ميلا ديا سواسه تغالد مزيغ تثليث تاغل نوث فونسيب يرنا كسيماني ول من غيره ديا سواسه الصغرى ثمازيغ ثان صغارات كسويره من زوج ليديكاسيون ناسيونال هي شو بغا يعطيني سفكا سقسي مس مولود كاين الزرع يعني مازال تمازيغث وسي تونفكارا وزال يسلاقا كوين عنان لي ميديا يوث تذويل تيزي وسا ناغ سنة تذويلين داين خصن صواطاس يعني اثيدنيني يمي تمازيغث في حوايج اكثر من تذويلين كونسيرنون لا فولكلوريزاسيون لا فولكلوريزاسيون لونتروبولوجي سا ديفينيسيون المعناس سي بروندر لا ديستونس سوا ميم ناغ المعناس امن هشام فرانسيس اسميدي هشام يخدم فنشتا مليح إمي يسكره ثمانيث يمزداغ نتمورث نلزاير المعناس لا فولكلوريزاسيون اتسكر هذا يمانيك واتسكر هذا يدي كان زيك إمي انشتا لار نسواليث ذين فاشو ارانز مرانس حسف لا نكرا ماشي اطاس اوروزمون يكره يمانيس ذا قبايلي يكره يمانيس ذا مازيغ يكره دونك انشتا هذا بون غاسا يكشم كنشتا ناغ يدا كنشتا إمي لا فولكلوريزاسيون الفولكلور ذا حريش سكيذ السنة يلها ذا شو لا فولكلوريزاسيون سواطاس انشتا ادياوي اخصاري ثمازيغ ثنمير ثماس ثمير ثنمير كليد زواريس نلد دروز سنة تدويلين سين يغميسين مي مالو فيها ساكيتي لي يوث تلفزيون إما نيس ستمازيغ ماشي دا حريش كان داخل هذا يون
يولي هاني مي المسلاي ديال لي ضاع يمس الحضور ذاكي مسع صاد انا ضبان الاشياء غاف لو كاي دي شارج التلفزيون ثاكي بحريش البريفي واش شحال يقلا قد فكن يتمزيغ داخل سلام هذا تفتح هاد انت التلفزيون قباله 36 تمازيغ وخرصوم تلفزيون ثاكي لنا فكنا حريش يثخلال تمازيغ ذي مليان الدنيا زقلي واقي وكن ادنار غاف المحويجات غاف السوثر ذي مليان جزائريا يمكن كي خامه مذيا وصالون يما دابا وتجنان ولي لا شان نظن من يكشم دينا ريتار قبايلي واقي غا السوثر المحويجات نغدي مليان جزائريا دا زرف ذي الواجب نسال ما هذا نيا التلفزيون نظن فكن خارصوم احريش سينا كنا دلنت ثياب يمي ضامد المسلاي ولا في التلفزيون غنا ونا راديوات نتمسلاي دغا في الحسابات عندنا درنا بلي 28 راديوات الا واهي الا نستودات نتمازيغ لا التلفزيون غنا ويس 4 لما ناديغن الى قال مسلاي غا في لا كاليتي يمي ثيكوال لا نكرب وهي لهذا ولا قرا دادين نتواليثن تساعدين دي نبغى ماشي الحساب ديال الشيف نبغى ثيلينات اللي تمازيغ تساويلات هاكي تساويلات الدوله مي ذي الواجب ساكي مي ثلاث تمازيغ ثلاث نصيب الى قضيه سوين راه نون هذه سنامني وادي فنو ثلاث ماشي سوين راه يهود ثنمرت ثنمرت كماس مولود ثنمرت اللي دي سات كومونيكون دير زان قومين يرضي غورنا بكيث لكن يتعلم في كندا ديروا ريكومونداسيون ريكوموند فوالا هذا تراي توصيات سينا تنمرتكم الى بي سي لا بي وي ترونجست عاد ليموبيلي لي تروازي كول بريفي توسنا سونتر نور ابي بي الجزائر وحيد كونديا غاونن هذا نشكر واذا يغاوننا كنسقر البيرون بقيث ياسين زيدان هو ريع الزوز كريم زروال بلال بوسويره نصر عكوش مقران شيخي جمالي خلوفي عاوننا غاطا سويدي كي ماشي نخدم القضيه تقشيشين كل يوم استسماس تنمرتكم كي لونيفرسيتي بجايه لوديتوريوم يقيم ديدنا نعتبيثن شويه ليشان دزاير تي في بربر تي في لا راديو سومام يكوفرين ليفينمون ان شاء الله عرفتوا فات ان شاء الله